السلام عليكم، معكم اوس service بيتي الدروه. عندنا اليوم واحد الصوت بزاف الطوموبيلات كتسمعهم ملي كتورك على l'embrayage. شوف، اسمع معايا، اسمع معايا الصوت. انا كنحيد، اسمع، سمعتو؟ كنجي على l'embrayage، هاد الصوت هذا ولا عندك مع ال débrayage ديال l'embrayage، صافي سير حيد ال boîte à vitesses بلا ما تبقى تقلب. هذا كيكون la bielle، ال roulement ديالها كتلقاها مشات وكتولي تغوت، كيولي الحديد مع الحديد كتولي تصفر. ها دابا غنحيدو لي la boîte باش نشونجو لي ال kit، غتلقى حتى البلاطو تحفر. الله يسخر الامور. من بعد ما حيدنا ال boîte vitesses، هانتوما ال kit كلقينا بعدا la bielle كي دايرة شرشمه، هذاك التصفار اللي كان في الاول، ال bielle طاير ليه ال bille ديالها. هذا جابتوها بالقدرة الالهية هذا السيدة، هانت البلاستيك ديالها داب كيف جابتو حتى المحل. و déjà قلت لي دابا شي 20 يوم، قلت لي راه خصك تحل، هانت يعني كون سافر بها شي يخلي en panne في الخلا. ملي كضرب ال bielle كضرب لك بلاطو من هنا كيحمار وكيحراش من هنايا. اصلا حتى ال disque عنده déjà ميت. جبنا ليه kit complet لوك، ديما كنخدمو بحاجة مليحة. la bielle، disque، plateau، ركبوا ليه، حيد ليه المشكل. الله يسخر الامور.